البيض على الطريقة التركية بعتبرها من أفضل الوصفات للفطار والعشاء، وتنفع كمان للغدا لو انت في آخر الشهر أو زهقتي من الأكل. وصفة جميلة جدا جدا وخفيفة في نفس الوقت، لأن طعمها جديد ومختلف جدا جدا عن أي طريقة بيض عملناها مع بعض قبل كده، ومكوناتها موجودة عندنا في كل بيت تقريبا. بتمنى لو عجبتكم الوصفة تعملوا لي لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ على طول. أهلا بيكم مرة تانية. علشان نعمل البيض على الطريقة التركية هنحتاج ل3 طماطمات وبصلتين وفلفلة رومي خضرة، وممكن تضيفوا كمان قرن فلفل لو انتم عايزين الطعم سبايسي، ونقطعهم قطع صغيرة. بعد ما قطعناهم قطع صغيرة زي ما انتم شايفين هنركنهم على جنب، وندخل على الخطوة اللي بعدها. بعد كده حبايب قلبي هنجيب 5 بيضات زي ما انتم شايفين، ونسلقهم ونقشرهم. بعد ما قشرنا البيض هنقسم كل بيضاية من النص بالطول زي ما هوريكم دلوقتي. هنجيب البيضاية زي ما انتم شايفين كده ونقسمها بالطول. هيبقى معانا البيض حبايب قلبي بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. ويلا بينا نعمل اجمل بيض مع بعض بالطريقة التركية. هنجيب طاسة او صينية المتوفر عندك، ونحط فيها معلقة سمنة كبيرة. بعد كده هننزل بالبصل اللي قطعناه اول الفيديو ونديله تشويحة. بعد كده هنضيف معلقة صغيرة من الملح، وربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. أول ما نحس إن البصل دبل معانا هنضيف الفلفل اللي قطعناه قطع صغيرة. بعد ما قلبناهم لمدة دقيقة هننزل بعد كده آخر حاجة الطماطم اللي قطعناها قطع صغيرة. بعد كده هنسيبهم لمدة 10 دقايق يتسبكوا مع بعض. بعد ما اتسبكت الطماطم هنضيف عليها البيض اللي قطعناه اول الفيديو. هنحط الرصه بشكل دائري زي ما انتوا شايفين كده، وطبعا هنخلي الصفار بتاع البيضة من تحت. بعد حبايبي ما ضفنا البيض بشكل دائري كده زي ما انتوا شايفين، هنرش بقى رشة خفيفة من البابريكا او البقدونس او الفلفل الاسود اللي عندك حطيه. اخر حاجة هتبقى معانا هنحط حوالي نص كوباية من الجبنة الموتزاريلا على الوش من فوق. بعد لما حطينا الجبنة الموتزاريلا على الوش كده من فوق، هنغطي الصينية او الطاسة اللي انت عاملة فيها لمدة دقيقة علشان الجبنة تسيح. وبكده خلصت وصفتنا النهاردة زي ما انتوا شايفين كده. في 5 دقايق بس عملنا أحلى وأسرع أكلة. وصفة فعلا جميلة، ما كنتش أتوقع إنها تطلع بالجمال ده، وفعلا تستاهل إنكم تجربوها. يلا بقى ندوقها بقى مع بعض. بسم الله. ايه الجمال بقى ده!
شايفين ما شاء الله الجمال، والجبنة بتمط ازاي معانا. تعملي بقى كده سندوتش، ولادك هتنبسط جدا جدا من الأكلة الجميلة ديت. بتمنى ان وصفة النهاردة تكون عجبتكم. ما تنسوش اللايك الجميل على الفيديو والشير لو أول مرة تشوفوني. يشرفني انكم تشتركوا عندي وتفعلوا جرس الإشعارات علشان توصلكوا وصفاتي أول ما تنزل. وأشوفكوا على خير في فيديو جديد إن شاء الله.